لان قبل سنتين كان اكو انفجار هنا يم العطار، هز المجمع هذا، بس كسر الجام، فقلنا عادي نطلع. انا رحت على صاحبي قلت له: ها، بيك شيء؟ ما بي شيء. اخوي انضرب بيده، قلت له: لف ايدك، لم غراضك، خلينا نطلع. عفنا غراضنا، باثناء ننزل عندنا ولد صاحبنا انضرب بالجامع هنا، قام يشخر دا يموت، فحرنا بس نريد ننزله، يعني ما اكو شيء. هو انطفت الكهرباء مال المولده، مجمع صار اظلم. قلنا: يا ولد، خلينا ننزل، لان صار صدق. احنا بدنا ننزل هذا البايه الاول وحده، هذا الدرج صعد لنا دخان بنار. قال: يا ولد، نزلوا نزلوا من هناك على السرداب. لقينا النار من هناك. بالاثناء اخوتي ماكو، انا فقدتهم لاخوتي. لقيت النار قبل السطح، نار قدامي، اريد اطفي ما اقدر، احترقت. شمرتها، رفعت راسي، قلت: هاي شهاده. شاهدت ناس تدفع من قدام وناس من ورا، بس ما تشوف احد، بس هذا الموبايل فاتحة انت اللي بصفك ما تشوفه من الدخان. نزلت، ما اعرف، واحد دفعني بغرفه مال مخزن. طلعوا اخوتي وياي، وياهم 10 بالمخزن هذا، يفتحون الباب هستوهم وانا وقعت. قام يطبون لنا دخان من جوا، اسمع صوت اطفال يحترقون، صوت زلم تحترق، اسمع عزرائيل ياخذ برواحهم. والله سمعته بهاي اذني، صوت ما سامع بحياتي ولا يسمع البشر. هاي كلها لا تسمعه، بس السمعة تموت. خذ ارواحهم كلهم. بس احكي لك، العالم هذول اول الناس احترقوا، ولا واحد منهم طلعوا. اعدد لك اياهم واحد واحد. حمادة ما مسوي شيء، والله ما مسوي شيء، يتامى 20 واحد يوكلهم هو. واللي خلقك، واللي خلقك، واللي خلقك، اكو يتيم يطب يصعد اذا ما يلموله؟ والله نهب ذول الشباب، عمي 9 سنوات وياهم اني. لك يلزمون حرامي، يلزمون الحرامي، يقول له روح، ما يسوي له شيء. صدقني كل يوم جمعه يسوون شموع يعلقون على الناس. منو؟ فهد، فهد ورا العيد لما يلاله فلوس دي يتزوج. منو بعد؟ حسن، حسن ماكو منه اغاني ما يسمع، يقول حرام. منو؟ حمادة حمدي، هذا فاتحته هنا ثاني يوم العيد يخطبوا له، شو مسوي؟ منو بعد؟ حمزة، حمزة كردي، لا حد يحكي بطائفيه. لم تبتعد أيام تخرج هذا الشاب من جامعته إلا أياما قلائل، لكن فرحة هذه العائلة لم تدم طويلا، حيث انتهت مع نهاية قصة زميله الذي ذهب معه لشراء ملابس عيد الفطر، بيد أنهم لم يعرفوا بأنها ستكون نهاية المطاف. ابني هذا محامي، استوى متخرج. دورت عليه المستشفيات كلها من 2 ل6، اخر شيء جيت هنا، صعدت بيدي هاي نزلته من فوق. حسبي الله ونعم الوكيل بالحكومة، حسبي الله ونعم الوكيل بالحكومة. فزيت، جينا ركض لهنا، جماعتنا تعرفوا على اثره شوي. انا جيت قبل عرفته، وقال راح اروح اشتري هدوم. قلت الكراده خطره، لا تروح. قال لا ضايج. قلت له روح.